عمق الثلج هني تقريبا متر. انت قاعد تمشي على متر. بس دفى تصدقها، استبردنا، فلما تستبرد ادفن نفسك تحس بالدفى. نرجع مرة ثانية. نكمل وياكم روسيا. شكرا. خلونا نبلش من المنطقة بطريقة غير تقليدية. فوق ما في شيء نلبسها، سيفتي. في أهم شيء اسم الكابتن سيرجي. شكرا. هاي سيرجي. يسمونها مدينة الليالي البيضاء، كانت عاصمة الإمبراطورية الروسية لمدة قرنين من الزمن، يعتبرونها النافذة على أوروبا. احنا موجودين على ارتفاع 150 متر في سانت بيترسبرغ. الظاهر من البرد لساني الثقل حزتها، الأصح سانت بيترسبرغ أو سان بطرسبرغ. يشبهونها بالصيف بالبندقية بسبب قنواتها المائية. من موسكو 3 ساعات ونص بالقطار وساعة ونص بالطيارة. كذي وبعيدا عن العاصمة نكتشف واحدة من المدن اللي يقولون أهلها طيبين ومضيافين. عاصمة الثقافة والتاريخ الروسي. في أي حوار له علاقة بالثورة أو الحرب العالمية راح ينياب طاريها. معروفة أيضا بالباليه والموسيقى. بس توصل هني لازم تشوف هالجزء من التاريخ العسكري. من أشهر السفن الحربية الموجودة في العالم الطراد الأسطورة على نهر نيفسكي. هذا الطراد عمره 118 سنة، شارك في العديد من الحروب، في انتصارات، صار في هزائم، حتى تحول متحف. ومن هني أطلقت إشارة الثورة البلشفية. كدولة عظمى أكيد راح يكون تاريخها العسكري مليان بالقصص، وحالة حال أي دولة ثانية راح يبرزون الجانب المشرق من هالحكايات، مثل ما شفنا من قبل برحلة فيتنام. شنو أهم قصص هالمكان؟ في عام 1917 ومن مدفع موجود على هذه السفينة أطلقت الإشارة باقتحام القصر الشتوي مقر الإمبراطورية آنذاك وانطلاق الحرب البلشفية. بجانب أنه متحف لا يزال له قيمة عسكرية. على متن هذا الطراد الحربي الأسطوري في جنود مداومين بصفة رسمية، حالهم حال الناس المفروزين على الجبهة، يعني يأدون دوامهم بشكل رسمي، لكن مكانهم معزول والسواح طبعا ما يقدرون يدشون هناك. الشعور مختلف تماما بين دراسة الكتب للتاريخ وبين زيارتك هالأماكن اللي كانت جزء منه. معلومة على السريع. روسيا عندهم خدمة لازم نجيبها عندنا الديرة، اللي هي الكار شيرينج. هالسيارات من شركات مختلفة. شنو نظامها؟ نظامها انك انت تبي سيارة، تدش على الاب مالهم، تشوف السيارة وين مكانها، بعدين تقدر تحجزها عن طريق الاب، تيجي هني تفتح السيارة عن طريق الاب وتدش تلقى المفتاح داخل، تسوقها وتروح مشوارك، تصفطها بمكان معين، وبعدين يخصم منك دايركتلي عن طريق الكريدت كارد. تحقون تمشي هالخدمة عندكم إذا توفرت؟ روسيا الشتوية مختلفة تماماً عن روسيا بالصيف، حتى مشوارك طريقه يختلف ويتكون لك طريق جديد. أنا وين موجود الحين؟ المفروض أن هذا نهر لكن متجمد، فالناس الحين بدل ما تاخذ الجسر عشان تعبر قامت تعبر على النهر لأنه يتحمل حتى سيارات. يعني لو تيجي هني وتوخر الثلج، شوف راح تشوف هذه الطبقة 2 سنتي أو أكثر، تحتها ماي، قاعد أحس بالماي. أوكي نمشي شوي شوي الحين عشان ما تصير مالت الأفلام. مع الوضع المتجمد وزحمة الدرب بسبب الثلج، المدينة عجيبة وتعامل الناس ممتاز، بس اللي نبي نجربه مو موجود هنا. موجود بهالغابات اللي تبعد 2 ساعة بالسيارة. بعد ما صفطنا مشينا بهالمكان علشان نجرب نشاط حد شتوي. صار الوقت مع الهسكي السيبيري
أشهر الحيوانات المستخدمة للتنقل في الثلوج. واحدة من أقدم طرق التنقل في الدول المتجمدة الأوبرياشكا أو المجلادة، يعني أول يستخدمونها حق التنقل وحق الدوام وغيرها، الحين يستخدمونها حق الأنشطة يعني الشتوية. هي قالت لي الحين المدربة حطي ايدك على البريك ثابتة، لأن الكلاب يسحبون سحبة ما وراها سحب. شوفوا متحمسين، إذا بتلف يمين ولا يسار تستخدم خصرك ووزنك عشان تقدر تلف، بعدين ثبت نفسك بالنص علشان ما يقلب، لأن خشب فمو بس يقلب يتفلش بوجهك بعدين. معروف الهاسكي بنشاطه وقوته، عجيب، ما يقعد راحة، بس يا أخي تحسه حيوان إيجابي، مثل شعور الأفلام بالصدق، وما يوقف إذا ركبته بالسلد حتى لو تكوت. مثل ما تشوفون حماس النوعية من الكلاب حد أعلى، أول ما يحسونهم هم راكبين بالسلد ومربوطين فيه يبون بس يطلعون. حاطين على البريك، 1 2 3 بسم الله وصلنا هذا دربهم كل يوم، يروحون الدوام على ما يوصل إلا فات ياخذ قيلولة. أحلى شيء بالسفر هالأشياء اللي تجربها في بيئتها وعلى حقيقتها، لما ترجع تكون عشت تجربة مو بس جربت. بوريكم الحين كلب بس من نوع ثاني، تفضل. هذا يقول لك حتى لو كان درجة حرارة 50 تحت الصفر يعيش ويستانس ويطلع فيك مشوار ونفسيته زينة. شوف هلا مرموش، روح هني عند عزيز. خلنا نروح مكان أبرد أكثر، مكان جديد وتجربة جديدة. هذا المفروض بحر، الحين مثل ما تشوفون الوضع شلون صاير، لكن هذا ما يوقفهم عن صيد السمك، بنروح نجربها وياهم. حد علمي بهالشيء قبل ما أجي هني كان اللي شفته بأفلام الكرتون. هنا طبعا يستخدمون اكثر من عده حق موضوع الحفر، يستخدمون شيء مانيوال مثل هذا او يستخدمون الاجهزه الجديده الحين لانها اسهل وهذا. لكن مكان مقطوع مثل هذا يستخدمون البور، شوف شلون شكله من تحت. هذا تستخدمه بهالطريقه، بسم الله. لازم يقول لك اذا بتسوي وايد احفر بين كل حفره والثانيه نص متر على الاقل، عشان ما تصير الارض، هي الارض متماسكه ان شاء الله ما في العافيه، بس عشان ما يصير لا قدر الله تكون عرضه. انا ما احفر، سالوه اهل الذكر، يقول سالوه اهل الذكر كاف تبطلت. يا سلام عليك يا ابو عمره، مع اني مالي شغل بالموضوع. بعد الحفره يستخدمون الكرباك، هذا مثل الملاس لكن لانه يعني الهواء بارد والجو بارد فبسرعه يتجمد الماء، فشي يسوون عشان يظل في فتحه وتقدر السناره توصل لتحت. سنارتهم يسمونها اودشكا، تشوفها صغيره وقصيره، ما يحتاج انك انت تاخذ سناره كبيره. يقول لك اول ما تفتحون الفتحه يوصل الضوء والاكسجين ايضا والسمك فجاه يتجمعون في هذه الدائره، تمام؟ يحطونه هني ومثل ما تشوفون الشيء البرتقالي هذا لما تنظر السناره على طول يتحرك، فعلى طول هو يسحب. هلا بالشباب. لما سألنا الصيادين عن الجو هني يقول لك هذا يسمونه أودخ، يعني حالة استتمام. وات؟ حالة استتمام. وات؟ أودخ، استتمام يعني أودخ، ما فيها يعني أي مبالغة. بدون هني هدوء ولا يسولفون مع بعض ولا في موسيقى، يصيد هالبياض هذا ويروح البيت. صار وقت الغداء ووصلنا إلى منتصف الغابة، واحدة من الأسر الروسية عايشة في هالكوخ، راح ناكل أكل روسي أصلي.
الموضوع مو وجبة غدا أو شنو راح تاكل، القصة كلها بالمكان والخبرة اللي تعيشها في بيت روسي تقليدي بنص غابة. هاي بيت الحجية، يا حلوها زينها. حسيت إن من خوارم الرجولة إني أقعد بدون ما أساعد. حاولت، لكن الحجية قالت لي أقعد راحة. في كل البيوت الموجودة في روسيا مثل هذه الأجواء عندهم شيء اسمه البيتكا، مثل المدخنة تصير لكن عمليتها تقوم بتسخين الماء الحار، تسخين الماء اللي يطلبون الحمام، وأيضا يستخدمون البخار حتى حق تسخين البيت. ألكسندر الحين كل يوم بالبيت تشربون شوربة؟ Не, ну борщ я ем, конечно, не каждый день. عجيب. И мы все попробуем борщ, طبعاً. как он выглядит. Он очень вкусный. يا سلام. في أي بيت روسي تدش له عندهم هالطبقين شيء مهم جدا، الحلوى، وعندهم طبعا شغلات حق تقميص يسمونها كيتشايو، يقدمونها مع الشاي. الحين Маша, осторожненько. راح نطيح له شوربة روسية اسمها بورش. هذا الطبق لازم يكون موجود على المائدة يوميا بشغل السيدة ماريا. شلون قفت؟ سميتانا домашняя. اول شيء يحطون السميتانا او اللي قلنا مثل الروبه Домашняя. عشان يقول لك لما يحطون عليها الشوربه الحاره شوي تدفى فتقدر انك انت هذا، وبعدين ان فيها نسبه دهون تدفي اصلا. يقول لك بيت ما فيه شوربه ما ينقعد فيه، مثل عندنا غدا ما في عيش مو غدا. طبعا هذه الشوربه مثل ما تشوفون فيها خضروات ودياي، لازم تخلطها اول شيء. يا سلام، خليك ما تدفي اصلا فيها شويه فلفل. أكرمك الله الخالة ماريا، عساه منزل مبارك. وبعد البرش يلا الحين خلينا ننطلق. هذا واحد من الريزورس المشهورة في هذه المنطقة، يجون هني الناس عشان يسوون سكي أو إنهم يسوون الأكتيفيتيز الثانية العلاقة بالتعلم، أو إنه هو يستانس يقزر وقته باليوتيوب. ننطلق من فوق. ما راح تضيع في روسيا إذا تبي منتجعات سكي، أنشطة لكل أفراد العائلة، يمكن غالية شوي بس لازم تكون مستعد مادياً وقبلها مستعد بأغراضك والإكسسوارز. مو نفسي، ما كنت حاسب حسابي، بس اللي نفسي تاخذ ذا سيفست واي اوت. ارتفاع منحدرات التيوب ما كانت سهلة، وحاطين تحذير إنه يمكن تنقلب، وهذا الحلو بالموضوع. لحظة. شناسي بعد؟ عشان تقدر تسوي كل شيء وانت مرتاح تأكد ان تأمينك صالح. مشكورين جلف انشورنس. الحين خل نروح النط. Are you ready? 3 سويتها 6 مرات، أعوض إني ما سويت سكي. لو بسوي ريكاب سريع عن روسيا بقول لكم التالي: ديرة أكلها التقليدي حلو، أماكنها السياحية متنوعة، وصدقني حتى بعز الشتاء راح تستانس. شعب أغلبه ما يتكلم إنجليزي بس يحاول يمشي وياك حتى لو بالإجارة، لكن خلك من تعابير ويوه الناس، بالصج طيبين ومضيافين. أكيد فيها راح تشوف أو تجرب شيء ما سويته من قبل. تاريخها حافل وقصصها وايد، بس بهالدول ضروري تدير بالك على أغراضك، لأن بهالرحلة آخر شيء صار وياي النباك تليفوني.